تواصلت اليوم الأربعاء الاشتباكات العنيفة بين قوات مجلس تلتمر العسكري وجيش الاحتلال التركي ومرتزقته في المزارع المحيطة بقرية أم الكيف بعد فشل الاحتلال بالتوغل في القرية إثر تصدي قوات سوريا الديمقراطية ل3 محاولات توغل جديدة منذ صباح اليوم، فيما ارتفع عدد الشهداء المدنيين الذين استشهدوا نتيجة قصف الاحتلال التركي على قرى المنطقة إلى 4 شهداء. وأفاد المركز الإعلامي لقوات سوريا الديمقراطية أنه وبالتزامن مع القصف العنيف للقرى الواقعة على طريق الدرباسية سريكانية زرقان، الربيعات، الأسدية، أم حرملة، مزرة، تل أمير وتل الورد، وكذلك القرى الواقعة على طريق الحسكة تلتمر، تل شنان، تل جمعة، كرابيت، أم الكيف، نفذ الاحتلال صباح اليوم هجوما بريا على قرية أم الكيف، حيث تصدت له قوات مجلس تلتمر العسكري التابع لقوات سوريا الديمقراطية، مما اضطر الاحتلال للتراجع وانحصار الاشتباكات في المزارع المحيطة. وعلى أثر القصف التركي العنيف ارتفع عدد الشهداء المدنيين الذين فقدوا حياتهم نتيجة القصف إلى 4، بعدما فقد المواطن محمد خير عليان البالغ من العمر 58 عاما لحياته في مشافي قامشلو إثر الإصابات البليغة التي تعرض لها. كما استشهد نتيجة القصف كل من المدنيين فصل العيد 60 عاما وابنتها ملكة أحمد العيد 30 عاما من أهالي قرية الربيعات، وصالح حميد من أهالي قرية الأسدية. وتعرضت المنطقة منذ صباح أمس إلى قصف بأكثر من 800 قذيفة مدفعية ودبابات تابعة للاحتلال التركي. انتشرت ظاهرة جديدة من السرقات من قبل عناصر الميليشيات المسلحة التابعة للاحتلال التركي وذويهم من المستوطنين في ظل وغياب القانون وانتشار الفلتان الأمني في إقليم عفرين المحتل. وأفاد مراسل عفرين بوست اليوم الأربعاء أن المستوطنين يسرقون أغطية منافذ الهاتف والمياه والصرف الصحي في مدينة عفرين ويبيعون الواحد منها بنحو 35 دولارا. وأضاف المراسل أن مستوطنين سرقوا 650 مترا من الخراطيم الزراعية مع رذاذاتها من أراضٍ واقعة بمحيط قرية كرزيلة مركز عفرين تعود ملكيتها لأهالي القرية. وقام أصحاب الأراضي بتقديم شكوى للمكتب الأمني لميليشيا أحرار الشام، إلا أنهم لم يتجاوبوا معهم ولم يتخذوا أي إجراء لإعادة المسروقات لأصحابها. وقبل أيام رصدت عفرين بوست في مدينة عفرين جملة من الحالات التي يعاني فيها الحرفيون الكرد من عدم إيفاء المستوطنين بالتزاماتهم المالية بعد تراكم الديون عليهم، ويأتي كل هذا استكمالا لعمليات السطو والاستيلاء وفرض الإتاوات المتواصلة منذ احتلال عفرين. وفي سياق متصل جاء في التقرير الأسبوعي الذي يصدره حزب الوحدة الديمقراطي الكردي في سوريا يكيتي أن المواطن محمد المنلا توفي بعد أن تم الإفراج عنه أوائل آذار 2021 من سجن بلدة الراعي السيء الصيد الذي تديره ميليشيات فرقة السلطان مراد بإشراف الاستخبارات التركية. ومضى 3 أعوام على اعتقاله وإخفائه قسرا منذ آذار 2018 بتهمة العلاقة مع الإدارة الذاتية السابقة، حيث عانى المواطن محمد منلا علي بن عدنان من أهالي بلدة راجو من مرض عضال بسبب التعذيب والمعاملة القاسية التي تعرض لها خلال فترة احتجازه التعسفي ودون اتصال مع العالم الخارجي، حيث أعيد إلى منزله يوم الخميس 16/12/2021 ليتوفى مساء بعد فقدان الأمل من شفائه في المشافي التركية، ووري جثمانه الثرى في اليوم التالي. ناشدت مجموعة كبيرة من منظمات المجتمع المدني عبر نداء حكومة إقليم كردستان من أجل إعادة فتح ممر سيمالكا، والذي أغلق يوم الأربعاء الفائت من طرف حكومة الإقليم نتيجة أحداث مؤسفة شهده المعبر الواقع في منطقة سيمالكا الحدودي. ورأى الموقعون أن الاستمرار في إغلاق المعبر سيؤدي إلى كارثة إنسانية يتحمل وطأتها شعوب شمال شرق سوريا، وخاصة مع وجود حالات إنسانية طارئة تحتاج إلى العلاج الطبي، إضافة إلى وجود مدنيين يرغبون بالعودة إلى دولهم أو الدخول إلى المناطق السورية عبر هذا المعبر. وطالب الموقعون على البيان حكومة إقليم كردستان بأن لا يخضع هذا المعبر الإنساني إلى التجاذبات السياسية بين طرفي المعبر.
وأن لا يتحول إلى وسيلة عقاب جماعي للمواطنين في شمال وشرق سوريا الذين يعانون الأمرين جراء الحرب السورية التي مضى عليها أكثر من 10 أعوام، إضافة إلى إجراءات الاحتلال التركي من حصار خانق للمنطقة وتهديدات مستمرة بحق سكانها. وإن إغلاق المعبر مهما كانت الأسباب المؤدية له تتنافى مع القيم الدولية الرامية إلى حماية كرامة الإنسان ومساعدته في الأزمات التي تمر بها البلاد. إضافة لما سبق، فإن إغلاق المعبر يضر بالمصالح الكردستانية العليا ويشكل ثغرة لا يستفيد منها إلا المتربصين بالكرد. ونوه الموقعون في ختام النداء أن هناك طرق أمنية أخرى يمكن اتباعها لأجل حماية المصالح السياسية لطرفي المعبر، وهذه الإجراءات يجب أن لا تضر بالمصلحة العامة للسكان الآمنين الذين يتطلعون لسلام دائم والعيش الكريم واحترام حقوقهم المشروعة. تستمر مأساة السوريين بكل ما يرافقها من انتهاكات وأفعال شنيعة، ناهيك عن الظروف المعيشية الصعبة والحصار المفروض عليهم جراء إغلاق الحدود والممرات الإنسانية بوجهه. ففي الوقت الذي تغلق قوات حرس الحدود التركي الجندرمة معابرها الحدودية في وجه السوريين وتفتح تلك المعابر أمام دخول المعدات العسكرية وآلات الحرب والقتل لتزيد الوضع السوري دموية وتعقيدا، تقف أسلحة الجندرمة بالمرصاد بوجه السوريين الباحثين عن بعض من الأمان الذي أفقدتهم إياه الحرب السورية، مستهدفة كل من يقترب من الجدار أو يحاول عبور الحدود. فقد قتل مواطن من أبناء بلدة قركيلجي معبدة بريف الحسكة الشمالي بالقرب من الحدود السورية التركية برصاص حرس الحدود التركي أثناء محاولته دخول الأراضي التركية عبر طرق التهريب. ويأتي ذلك في ظل استمرار قوات حرس الحدود التركية بالاعتداء على السوريين الفارين من ويلات الحرب بأبشع الطرق والأساليب على كامل الشريط الحدودي. نشطاء المرصد السوري لحقوق الإنسان وثقوا خلال عام 2021 استشهاد 35 مدنيا بينهم سيدة و8 أطفال على يد الجندرمة التركية أثناء محاولتهم اجتياز الحدود السورية التركية، منهم 24 قضوا في إدلب بينهم سيدة و5 أطفال، و9 بينهم 3 أطفال قضوا في الحسكة، وشخص في الرقة وآخر في حلب. ووفقا لإحصائيات المرصد السوري فقد شهد شهر آب أعلى معدل قتل شهري على يد الجندرمة ب8 حالات قتل، يليه أيلول ونيسان ب5 حالات لكل منهما، ثم آذار وتشرين الثاني ب3 حالات لكل منهما، ثم كانون الثاني وشباط وأيار وحزيران وكانون الأول بحالتين 2 لكل منهم، وأخيرا تموز وتشرين الأول بحالة واحدة لكل منهما. أعلن المستشار الألماني أولاف شولتز أمس الثلاثاء أنه في مواجهة أوميكرون ستحد ألمانيا من الاتصال حتى بين الأشخاص الذين تم تطعيمهم عبر حصر عدد الضيوف في احتفالات العام الجديد ب10. وقال بعد اجتماع مع قادة المقاطعات 16:
لم يعد الوقت للاحتفالات وقضاء أمسيات مع ضيوف كثيرين، مؤكدا أن الموجة الخامسة باتت على الأبواب، كما ستغلق النوادي والمراقص أبوابها في كل أنحاء البلاد. وخلافا لهولندا المجاورة، لا تخطط ألمانيا لإغلاق المتاجر أو دور السينما أو المطاعم، إذ إنها تعتبر أن السماح للأشخاص الملقحين أو المصابين السابقين فقط بدخولها أمرا كافيا. هذا وكانت هولندا قد أعلنت مساء السبت الفائت عن إغلاق صارم في البلاد، حيث أكد رئيس الحكومة الهولندي مارك روتا في المؤتمر الصحفي الذي عقده أن الإغلاق أمر لا مفر منه، وأن أوميكرون ينتشر بشكل أسرع مما كنا نخشى.